صوتني نادي للعروبة تجاذب بين البكاء وصياح من ضغط ربه، وصوتني نادي للسلامة مكذب له صدق شال جنده لبه، لكن له أفكار وخطط ومتغرب يبغى يحقق حلم قلبنا مغبى، له منوة بالشرق الأوسط تقرب والمسجد الأقصى يحطه مطبع، هذا يهودي واليهودي مجرب خاين ولو وقع بخطه صلبه، نجاسته متوارثة أب عن أب ومضى عصور من عصور تحبه، أدري ترى المقسوم معنه مجنب وكلام ربي معنه من تأبى، من الجهاد أفضل من أن نحبب وخشوم حمران لا نحن نبه، في ديننا الإسلام والله هو الرب ونبينا محمد صفي الألبة، هذا وتمت ما كتبت على أب والشطر الآخر لاحقه مستتبه.